من المعروف أن قانون الحياة البرية هو البقاء للأقوى. هذا يجعل الكثير من الحيوانات تتنافس مع بعضها البعض حول الطعام والمكان بطرق متوحشة، ونحن هنا اليوم في هذا المقطع سوف نعرض عليكم بعضا من هذه المشاهد الخطيرة التي سوف تنال إعجابك. لكن قبل البدء لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالمقطع، فهذا هو أكبر دعم تقدمه لنا. هيا بنا نبدأ. بالرغم من أن القطة المنزلية تعتبر واحدة من القطط الأليفة التي لا تشكل أي خطورة على أي من الحيوانات الأخرى، إلا أنه في هذا المقطع كان من الواضح أنها قادرة على التصدي بقوة وشجاعة لهذا التمساح الذي كان يقف أمامها بكل شجاعة، كما هو واضح في هذا المشهد. يتساءل الكثير من الناس حول قوة الأسد وقوة النمر وأيهما الأقوى، لكن هذا المقطع يؤكد لك أن النمر أقوى بكثير، وذلك بسبب أنه كان يتصدى إلى هذه الأسود بمفرده، كما أنه في هذا المشهد الآخر كان قادرا على تسديد ضربة قوية جدا في وجه هذا الأسد. في الكثير من الأوقات تتقاتل التماسيح حتى تستطيع الحصول على الفريسة، وفي هذا المقطع كان هذا التمساح يقاتل التمساح الآخر بكل شجاعة وقوة، حتى أنه في النهاية استطاع السيطرة عليه، وذلك بسبب أن هذا التمساح قام بالانقلاب على ظهره كما هو واضح في هذا المقطع. في الكثير من الأوقات تتشاجر الفهود مع بعضها البعض من أجل محاولة السيطرة على الأرض والطعام والأنثى. هذا ما دفع هذا الفهد إلى التشاجر مع الفهد الآخر بطريقة متوحشة ومخيفة جدا، وهذا يدل على السلوك العنيف في هذه الحيوانات كما هو واضح في هذه المشاهد. يعتقد الكثير أن الخنزير يفضل البقاء في الطين فقط ولا يتشاجر مع أي حيوان، لكن في الحقيقة إن هذه المقاطع توضح كيف كان الخنزير يتشاجر مع الخنزير الآخر حتى يتمكن من فرض السيطرة عليه في مشهد عنيف جدا. يعتبر الكنغر واحدا من الحيوانات الماهرة في الملاكمة، وذلك بسبب أنه يقف على الذيل وبعدها يقوم بتسديد ضربات قوية بالأطراف الأمامية والأطراف الخلفية. هذه الضربات واللكمات تسبب آلاما كبيرة جدا. تعتبر غريزة الأمومة واحدة من الأشياء القوية جدا، والتي تدفع الكثير من الحيوانات للدفاع عن صغارها، مثل ما حدث مع هذا الأرنب الذي كان يتصدى بقوة لهذا الثعبان الذي كان يرغب في افتراس أطفاله الصغار، لكن الأرنب لم يشعر بالخوف وقام بالهجوم عليه كما هو واضح في هذا المشهد. تفضل الأسود الهجوم على الحمار الوحشي، وذلك بسبب أنه حيوان لا يستطيع الدفاع عن نفسه، لكن في الحقيقة في هذا الفيديو قام هذا الحمار الوحشي بتسديد ضربات قوية جدا في وجه هذا الأسد من أجل الدفاع عن هذا الحمار الآخر. وفي هذا الفيديو الآخر كانت أنثى الأسد على وشك القضاء على هذا الحيوان، لكنه استطاع النهوض مرة أخرى وقام بتسديد ضربة قوية، الشيء الذي يعبر عن الشجاعة التي يتمتع بها الحمار الوحشي. لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالمقطع ليصلك كل ما هو جديد. إلى اللقاء.